اللهم بلغ أبي شهر رمضان وهو لا يشتكي مرضا ولا سقما ولا هما ولا ألما. اللهم بارك لنا في صحته ونفس عليه من كربته. اللهم اجعله في الدنيا مكرما وفي الآخرة منعما. اللهم أعط أبي من الخير ما يكفيه ومن الكفاية ما يغنيه ومن الرضا ما يسعده. يا رب إن أبي صاحب القلب الكبير وصاحب الوجه النضير. اللهم لا تحني له ظهرا ولا تعظم عليه أمرا. اللهم إنه حبيبي سندي ودنيتي. اللهم اشف أبي من الداء واكشف له الدواء. اللهم بلغ أبي شهر رمضان وهو لا يشتكي مرضا ولا